طب تعالي، تدرون المرأة الطويلة تصير حبابة وفقيرة ومرتبة ونظيفة وتتحمل وتدير بالها على بيتها وتفكر لبعيد وموش خبيثة وموش حية رقطة وترتب الحكي بين الخوان، ولا اخوك دير بالك علي، لا امك فقيرة دنقة مش دنقة الا البرغي. يا يابا يا ابويا براية العباس متروسة خباثة من فوق لي جوا، هي طولها شبرين وتخرب العوايل. تعارك وي حماها، تعارك وي رجلها، تعارك وي حماتها، تعارك وي عمتها. ثاني يوم العرس تدور عزاله، 24 ساعة تلقى حساباتها ضاغطتهم، ام غمازة، ام حواجب، ام شامة، المشاكسة، الوقحة، ام لسان. هذا ما كذا القصيرات البرغي لان خوفك منهن. عم شنو تعطيها غايب وحاضر 10 ب 15؟ صدق تحكي كذب انت؟ بغير دول يعطونها ببلاش. دعت علي وحق الرضا مثلا تتسوق من المحل بورقه يعطونك اياها علاقة بها ثلاثة براغي، يعطوها ببلاش. اصلا حرام تتزوجها بغير دول، محرمة دوليا. وينها وين الحباله؟ تعال يا ابو الحباله الا الدكاترة يقفون عليها، تقضيها زواع. وينها وين شلعان قلب هاي؟ تاخذ لك طويلة تموت روحي عالطويلة وانا اكره القصيرة، تموت روحي عالطويلة وبد ما احب.